السلام عليكم طلبه. في هذا الفيديو غادي نديرو كوبيك سونطري. اول حاجه نبداو بهذا الريزومي اللي صوبتو. بالنسبه للسي سي مود اف درناه ديجا، لقينا الكوردينونس ديرو ايكال 12 راه كاين غتلقاوه في لاشين. وبالنسبه لطو لقيناها 0.74. بالنسبه لان و زد نومبر داتوم باغ ماي لقيناها هي 4. بالنسبه للار الغايون d'atome et A, le paramètre de la maille, le 4R égale A la racine de 2. Et les coordonnées réduites ديال CFC لقيناهم 0,0,0 على هذا الشكل. بالنسبة للكوبيك سونطري غادي نديروه دابا في هاد لا فيديو. وبالنسبة للكوبيك سامبل لقينا الكوردينونس égale 6. الكومباسيتي لقينا 0,52. Et Z ou N, le nombre d'atomes لقينا لقينا égal à 1 atome par maille. Et la relation entre R et A لقينا 2R égale à 1. Les coordonnées réduites 0,0,0. CC غادي نديرو دابا. Système cubique, réseau cristallin ou réseau de Bravais. Cubique centré. CC mode I. Structure cubique centré. أول حاجة غنبداو les coordonnées réduites CC. Structure cubique centré. Mode de réseau cubique mode I. Les coordonnées réduites اش قلنا لي زاتوم اللي كيكونوا في لي سومي اون او اي اون با صفه عامه ديما كندير ليهم 0,0,0. وبالنسبه لهاد لاطوم اللي كاينه في السونتر الا درت لها الاسقاط ديالها هنا غندير لها الاسقاط ديالها سور اي غتعطيني ان دومي. درت لها الاسقاط ديالها سور اكس غتعطيني ان دومي. ودرت لها الاسقاط ديالها في زد الا جيت درت لها الاسقاط ديالها في زد غتعطيني ان دومي. دونك اون ديدوير لي كوردوني ريدويت عندنا 0,0,0 وعندنا ان دومي ان دومي ان دومي. Structure Z, nombre d'atomes par maille, CC, structure cubique centrée, mode I. Modèle compact كيكون على هذا الشكل، كيكونوا لي زاتوم في لي سومي، اي لوطخ اتوم كاينه في السونتر كتكون على هذا الشكل، كتكون هكا، هادشي راه باين. عندنا 8 اتوم في السومي، يعني الا كانوا 8 اتوم في السومي عندنا لا فالور ديالهم هي 1 sur 8 بلس ان اتوم اللي كاينه في السونتر فوا 1، يعني عندها الا كانت في السونتر كتاخذ قيمه وحده، ما مديره لاطوم كاينه بوحدها كاينه وسط لا ماي، ما مبارطاجيها مع حتى شي ماي حداها ولا فوق منها. دونك اون ديدوير ان ان نومبر داتوم ايكال 2 اتوم بار ماي كيف درنا في لي زوطر فيديو. اشاك سومي 8 فوا 1 sur 8 ايكال ان اتوم، اي 1 sur اشاك فاس 6 فوا 1 sur 2 ايكال 3. هذه بالنسبه للكوبيك فاس سونطري كمعلومه فقط. Compacité au taux de remplissage. بالنسبة للكومباسيتي طو إيكال N fois le volume de un atome sur le volume de un maille. Compacité au taux de remplissage طو compacité N fois le volume de un maille sur le volume de un maille. Compacité au taux de remplissage طو compacité طو إيكال N هو النومبر d'atomes اللي لقينا في CC اللي كيساوي 2 atomes par maille fois le volume de un atome sur le volume ديال ان ماي. ستركتور كوبيك سونطري مود دو ريزو كوبيك مود اي سي سي. ان شحال لقينا ان هو النومبر داتوم باغ ماي لقينا 8 فوا 1 sur 8. علاش 8؟ حيت لي اتوم اللي كاينين في السومي كاينين 8 مبارطاجين مع 8 ديال لي ماي، دونك غادي ياخذوا القيمه ديال 1 sur 8 بلس لاطوم اللي كاينه في السونتر. دونك اون ديدوير ان ايكال 2 اتوم باغ ماي. الفوليوم ديال ان اتوم ايكال 4 sur 3 بي ار على بويسونس 3. هادي كلشي خص يكون عارفها. والفوليوم ديال لا ماي كوبيك هو ار بويسونس 3. La relation entre A et R est compacité CC. N égale 2 atomes par maille. Or, pour CC, les sommets sont tangentes la grande diagonale de la maille. La relation de tangence 4R égale A la racine 3. باش نديمونطريو على هادي منين جابوها غادي نجيو نخدمو لا تيوريم دو بيثاغورس. الا خديت دي هو هذا اللي بالازرق، وغناخد هاد دي صغيره وغناخد هاد ا، دونك غندير دي او كاري بلس دي صغيره بلس ا او كاري. دي صغيره لقيتها ديجا في السي اف سي هي ا لا راسين دو 2 او كاري بلس ا، لاغيت هو هذا ديال كوبيك. دونك دي او كاري ايكال 2 ا بلس 2 ا دي ايكال 4 ار. دونك غنلقى ان دي ايكال 4 ار ايكال ا لا راسين دو 3. دو لا ريلاسيون طو ايكال جوج الفوليوم ديال ان اتوم سور ا الفوليوم ديال الكوب باغ كالكول ان سامبليفي ا مع ا غتخرج ليا طو ايكال 0.68. كنستنتج ان الكوبيك سونطري عامر ب 0.68. والشيء الاخر هو لو فيد اللي ممكن طرا ليه واحد لانسيرسيون ديال دي زاتوم. كومباسيتي او الفوليوم. كومباسيتي بالنسبه للكوب مود بي
شحال قلنا عنده ديال الكومباسيتي هي 52% عامر. وبالنسبه للكوبيك سونطري هو المود اي عنده 68% عامر. وبالنسبه للكوبيك مود اف عنده 74% عامر كيكون عامر. دونك كنستنتج ان اللي عامر فيهم بزاف هو المود اف، هو الكوبيك افاس سونطري. تابعوا كوبيك سونطري، تابعوا كوبيك سام. دونك هذا كومباكت، هذا لي زاتوم فيه مزاحمين. شو هذا تلقى وحده بالفوق وحده من هنا وحده من هنا وحده من هنا وحده من اللور. هذا لا، هذا فيه شويه مرتاح، كاين اطوم وحده اللي داخل في السونتر. هذا خاوي ما فيه حتى شي حاجه، عنده غير 52% اللي عامر. هذا كملخص لهذا الشيء اللي درنا كامل بالنسبه للكومباسيتي. بروجيكسيون سور لو بلان اكس او y سي سي. هذا هو الكوب. انا غادي نجي كيف غندير ديما، غنشوفو من الفوق. غادي نحط لو بلان ديالي هو y اكس. لي زاتوم اللي كاينين زد ايكالا 0 هما اللي بالاحمر. غنحط فوق منهم لي زاتوم اللي كاينين في زد ايكالا 1 هما اللي بالازرق. وغادي نحط الاخرى لاطوم اللي كاينه في السونتر هي النجمه كاينه في زد ايكالا 1 دومي. دونك خصني ندير بحال هكا لو بغيت ندير بروجيكسيون سور لو بلان اكس او y. الا كانوا طالبين مني شي تمرين نحط لي كوردوني غيدويت ديال لي زاتوم وندير بروجيكسيون على هذا الشكل، ونذكر ليه لي زاتوم اللي كاينين في لي نيفو في زد ايكالا 0 في زد ايكالا 1 في زد ايكالا 1 دومي. هذا ريزومي لهذا الشيء اللي درنا كامل. بالنسبه للكوبيك سامبل لقينا الكوردينونس ديالو هو 6، لقينا طو 0.52، لقينا ان ايكال 1 ماي ان اتوم باغ ماي، لقينا لا ريلاسيون اونتر ا اي ار ايكال 2 ار ايكال ا. لي كوردوني ريدويت 000. كوبيك سونطري الكوردينونس لقينا هو 8. علاش 8؟ حيت دايرين به 8 ديال لي زاتوم، وحده من الفوق وحده من هنا وحده من هنا وحده من هنا. دونك غير لاطوم اللي كاينه الوسط راه دايرين بها 8 ديال لي زاتوم ا ميم ديستونس. دونك كوردينونس ايكال 8. بالنسبه للكومباسيتي 0.68. بالنسبه لان نومبر داتوم ايكال 2 اتوم باغ ماي. لا ريلاسيون اونتر ا et le paramètre 4r égale à la racine de 3. لي كوردوني ريدويت هما هادو. وبالنسبه للسي اف سي هادشي راه درناه. وكنتمنى هاد لا فوتو تعاودوها وتحفظوها وتضبطوها، والله يوفقكم وشكرا.